أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى وننفذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى وننفذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى وننفذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك
ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي
وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم
ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى
وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم
ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي
وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن
ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى
ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم
ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي
وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يحفظرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونافذ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن
ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالغفار ملهي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نشهى ونعبد ونرجو رحمتك